DIY شامبوان ضد تساقط الشعر في الدار ديالك. تجنب المواد الكيماوية القاصحه بزاف، حيت كيضعفوا فروه الراس ديالك وكيولي تساقط الشعر مشكل صعيب يتحكم فيه. اختار حل طبيعي 100% بلا مواد مضره. الالوفيرا كتعطي ترطيب عميق ومفيد للشعر. زيت الارغان كيعطي لمعان وقوه. الحلبة كتنشط نمو الشعر بشكل فعال. المرحلة الاولى: صب شوية ديال منقوع الروزماري، اكليل الجبل، بشويه. المرحلة الثانيه: زيد القاعدة ديال الشامبوان ديالك بشويه. المرحلة الثالثه: خلط المكونات الطبيعية مزيان. شامبوان في الدار ساهل وواجد الاستعمال. ديرو على الشعر ديالك وهو مبلل مزيان. دلك فروه الراس ديالك لمدة 2 حتى ل3 دقائق. من بعد اول شهر غادي تولي فروه الراس مرتاحة وناعمه، ومن بعد غادي تلاحظ بان تساقط الشعر نقص بشكل واضح، وغادي يبداو يبانوا شعيرات جداد كينماو. رجع لشعرك الكثافة والقوه ديالو، والنتائج اسرع واكثر فعاليه. اكتشف المجموعة الكاملة ديال منتجات اميرال بيو.